السلام عليكم خواتنا، مرحبا بكم toujours magasin جيم Plus. Mon équipe، كيما هذا la gamme تاع الجين راهي كامل disponible في magasin جيم Plus. هايدا l'équipe. Bon، نبداوكم في ال Eden bleu، jean ما شاء الله l'équipe، régulier، présentable، شباب بزاف. عندنا 18 couleur l'équipe، تبع فيديو الاخر. ليك حبيبي l'accessoire الواعر Eden bleu، نطبع لنا Eden bleu في القفله، tissu تاعها هاوليك élastique شويه. في الطول يجي 107 l'équipe، 107. نعطيكم كامل les détails، وتحت يجي مفتوح بال dix-sept. هذا جاي ما بين slim و régulier، شباب بزاف l'équipe. ال coupe هادي تعرفوها كاع، خدمنا معاكم ما شاء الله. Les tailles من 32 حتى لل 40. شو هذا؟ هذا فيها ال gris، ال gris هذا في ال diesel ما شاء الله l'équipe. درنا تشوف هاوليك حبيبي، جاي في الديزل قوة l'équipe. Gris clair هذايا عندنا في الديزل، في ال bleu nuit. ال jean تاعنا كامل شباب l'équipe، خدمنا معاكم ما شاء الله. قلنا les tailles من 32 لل 40. ال prix تاعو هذا في magasin جيم كا Plus 3800، 380,000. ما نقولكش انا ب 400,000، وباينه كيما هذا كي تجي عندي انا هزيت نطلع فيك شويه. عندنا تشوف حلو، ايوا Eden bleu jean، قلنا régulier، شباب بزاف l'équipe. هذا هو الجين تاعك حبيبي، زيد الدور كاع 380,000. كي تجي عندي نزيد نطلع فيك. درنا ليك حبيبي l'accessoire واعر، la qualité تاع الجين كيما اللي ما فين نخدموه معاكم l'équipe. الحمد لله نجحنا ما شاء الله، راه كل ما يخلص راكم زيدوا تجيو تحوسوا عليه. وهذه حنا كي تعاودو ديمونديوها تم نعاودو نجيبوها لكم باش ما تراهني من لاني من زيد شريها ب 400. ديك الارماني هذا شباب بزاف. جاك جونز حبيبي، ليك الارماني شوف ليك خويا l'accessoire تاعو، الطبعة ديال يجي لهنايا الاخر ال cuir، ليك ال tissu تاعو lycra. Super good، vraie copie originale l'équipe، jean واعر ديك الديزل هذا. Les couleurs كامل شابين تفاصيل بالي كي تجي لهنايا ما كتشري تشري زوج minimum، parce que على بالي باك واحد يعجبوك كاع. و 380,000 l'équipe، هبطنا معاكم ال maximum، راه بسومه ما شاء الله. ارماني في السطون هذا تاع نهار شابين، ما تا واش نطاي 38. عندنا فيها des tailles l'équipe، قلنا من 32 حتى لل 40. هاوليك لباس ديك 38 ديالو. ال gris هذا في ال Eden bleu كاني شباب ما شاء الله، tissu lycra واعر l'équipe. عندنا الارماني، ارماني في ال gris clair كان شباب بزاف. قلنا les tailles من 32 لل 40، و le prix تاعو هذا في magasin جيكا Plus 3800. وباينه كي تجي عندي راح نزيد نطلع فيكم شويه، ما كاش مشكل كاع l'équipe. وعندنا ال corsage هاوليك jean original شباب بزاف l'équipe، régulier ما شاء الله. ال corsage هذا l'équipe original، les tailles من 30 حتى لل 40، هذا من 30 حتى لل 40. ال prix تاعو هذا في magasin جيكا Plus 3800. الموديل هذا 3800 شباب بزاف l'équipe. شكون اللي يروح يبيعك سروال corsage original 380,000، وكي تجي هادو يزيد يطلع فيك. وعندنا الموديل هذا يدير 420,000، شباب بزاف هذا l'équipe slim. هاوليك lycra مو غادي تنحى هادي l'équipe، سروال original شباب بزاف l'équipe. قلنا هذا ال prix تاعو 4200، واللي ورينا لكم قبلو 3800. وهاوليك la taille ال 40 في الجين تاع 380 في ال Eden bleu وال diesel. هاوليك لباس l'équipe، مرحبا بكم. L'affaire تاعكم راهي لهنا عندي في magasin جيكا Plus. مرحبا بكم وبارك الله فيكم، وان شاء الله ربي يفتح علينا وعليكم ان شاء الله. السلام عليكم.